هلا والله بالشباب، شلونكم شخباركم؟ رجعنا لكم فيديو جديد. ما شاء الله تبارك الرحمن، اما بين بقى تحدد شبابنا الحلوين. مثل ما تلاحظون الطيور مرتاح خير من الله هنا. مثل ما قلنا لكم المحمية صارت كبيرة واوسع، لكن جوه ما شاء الله تبارك الرحمن. اما بين بقى تحدد. اليوم ان شاء الله ننزل السوق. شو نسوي؟ شو نسوي؟ قلتوا شو نسوي؟ نروح نجيب البقالات، لان حاليا الجو بدا يتغير ما شاء الله تبارك الرحمن. ونحط لهن بقالات من هسه، نقول بدا الموسم، يعني نقول بدا مو ما بدا، فاحنا نخليه من هسه. ليش؟ حتى كل زوج ياخذ راحته من هسه، انه يحجز له مكانه المناسب للانتاج. ما شاء الله تبارك الرحمن، مثل ما تلاحظون، اللهم صل على محمد وآل محمد. اما بنعمة ربك فحدث. طيور خير من الله. لحد الان قالوا لي شو ما طلعت الفناجيس. والله شباب اليوم يمكن ان شاء الله نطلع الفناجيس ونعطيهم هديه وننزلها على صفحة. تمام شباب؟ تمام. في نهاية الفيديو لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس عشان كل ما هو جديد من قناة اخوكم محمد باسم الشطي. تحياتي لكم.